العملية ما كنت متوقعة إنه أنا أرجع هيك هالقد. بس حبيت شقلة العيون، حبيت الشقل اللي هون، حتى منخاري شقل لأنه شقل جبيني فشقل منخاري. But look, I mean, this is incredible. This is just too good to be true. We just remove the stitches 1 week. أنا بعد أسبوع إجا فك لي القطب. إلي 10 أيام طالعة من ال surgery. I love this. هلا عم ينزل أكثر وأكثر. هول هون راحوا هالدناجير. قال لي دكتور مايكل عملي اصبعين جلد مع شد العضل. في هلا عالم بشدوا الجلد بس ما بشدوا العضل. ففي ناس بيعملوا face lift شد وجه بس الطبيب ما بشد لهم العضل. انا عمليتي كانت 11 ساعة، 11 ساعة انه شفته بالفيديو جرأة انه رفعت شعري شينيو، كان لي بس شهرين وما بتشوفي اثار scars ابدا. 11 ساعة انه الدكتور سليفاريس بكلينيكا جويل حط لي القطب جوا جوا دينتي، ورا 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 دينتي، يعني بترفعي ما بتشوفي ولا شيء ظاهر. so ضروري الواحد اذا بده يعمل هيك عملية يعرف من الطبيب وين حيكون القطب، قد ايه بده recovery time، بالضبط شو رح ينعمل لوجهه. okay. انا عملت الرقبة، الوجه والجبين. فيك تعملي option انه تعملي بس الرقبة، تعملي mini Hollywood lift، يعني بس الخدود والشقله الفك، وفيك تعملي الكاملة. انا رحت للكامله، يعني قال لي الدكتور مايكل، قال لي فوق بقدر فوت ايدك انت منخارك لهون، وقال لي من دينتك فاتت ايدي لرقبتك. so طب جوال وانت عم تحكي انا خفت، يعني في ناس تتحمل الحقن يمكن بس تخاف من العمليات الجراحية، شو بتقولي لها؟ انا بخاف من الابر، ما بخاف من العملية، بخاف كثير من الابر يعني لدرجة عن جد مش طبيعية. بس انا بخاف لو ماني واثقة بالاطباء، so هيدا عن جد لازم نحكي عنه. اول شيء اذا الواحد مش قادر، ما عنده امكانيات، ما يعمل شيء برخيص لانه في سبب لهالرخص. هيدا وجهه منه فستان عم نشتريه لعرس وعم نحطه بالخزانه كل حياتنا، you know what I mean؟ فلازم الواحد يعني ياخذ القرار الصح، الطبيب الصح، يشوف قبل وبعد، يكون عارف عالم عملوا هالعمليه بالذات. طيب في شغلات ندمتي عليها مثلا عملتيها وقلتي يا ريت؟ لا ما بعمل كثير، انا بعمل الصح. okay. بالوقت الصح. so لما عملت عملية الشد الوجه ال Hollywood face lift، كنت انا عامله jawline، دوبت كله. so اليوم ما عندي ابدا filler بوجهي، ما بحياتي عملت الخيوط الدايمه شد تبع. اكيد عامله filler لشفافه، بس هذا ال filler الوحيد بكل وجهي. so بفضل انه يكون وجهي ناعم اكثر، شكله طبيعي ويترمم، يعني يترمم الوجه. هو عملية ال Hollywood lift لترميم الوجه، لانت تراجعي حالك مثل ما انت كنت. كمان بدنا ننتبه لشغلة، جوزي كان خوفه ل4 سنين نق عليه انه بركي صرتي حدا ثاني، بركي بطلت، انا بدي اياكي انت. معه حق، انا ما بدي جوزي شيء فجاة فوت عملية يطلع انسان ثاني. so ضروري كمان الطبيب يرجعك مثل ما انت كنتي، رجعك 10 15 20 سنة لورا. طب هذا خوف من الناس انها تظهر عليها معالم انه كبرت في السن يا جوال؟ في حدا انه مبسوط كثير انه يكبر بالسن؟ يعني نكبر نشكر الله، كل سنة بنحتفل بعيد ميلاد وكتر خير الله، هيدي النعمة انه الله مخلينا مع اولادنا.